سلام حبيباتي، كي راكم؟ لاباس غاية؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير وانتم تشوفوا في هاد la vidéo. نبداو بالصلاة والسلام على سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام. نقولوا بسم الله ونبداو بالجولة تاعنا ولا وين نديتكم اليوم. اليوم زعما ما عندكم ما تقولوا، اليوم هاد الفيديو surprise surprise surprise. غادي على بالي بلي غادي تشكروني. قلتولي دينا في المحلات تاع القلاليل. هذا المحل اول شيء جاي في ساططوان. اليوم ما غاديش نضل نديشيفري لكم في الاسعار، لخاطرش كاع هاد les articles اللي راكم تشوفوا فيهم في هاد la vidéo، كاع راني نقول كاع، من شامبوان، من produit تاع التنظيف، من produit تاع التجميل، من مواعين، من بواسين، من بلاستيك، كل شيء ب10,000. هذا المحل كل شيء ب10,000. كنت مداري نقول لكم هادي ب10,000، هادي ب20,000. alors اليوم لا، كل شيء ب10,000. نعم سيداتي، اليوم القلاش اللي راهي باغي تقلش روحها، اللي راهي باغي تقلش بنياتها، اللي راهي باغي تجهز لبنتها، اللي راهي باغية تشري تقلش روحها، اليوم فيديو خاص لك سيداتي ولكم حبيباتي. اول شيء هذا المحل جاي في ساططوان. كي نعدكم ساططوان وتدخلوا مع هذوك الزنق الضيقين، سموه اسطنبول، كل شيء ب10,000. المحل تاعه سموه اسطنبول، كل شيء ب10,000. راني نقول لكم اللي تخصها لالية تاع ال bébé، كل شيء ب10,000. هذاك la gamme Enchanteur شفتوهم تاع الطال، كل كريمات وكاع 10,000. شامبوان Gliss، عنده شامبوان Gliss 10,000. راني دايرت لكم la vidéo متقله باش تشوفوا بعينيكم les produits اللي عنده. هاد la vidéo لا دارت اقبال ولا عجبتكم ولا راكم باغيين ندير لكم الجزء الثاني عند المحل تاعه، خلوا لي في التعليقات ندير لكم الجزء الثاني، جولة في المحل تاعه تاع كل شيء ب10,000. اللي يبغوا المكياج كل شيء ب10,000، الغيسيل ب10,000. مهم دوك تشوفوا بعينيكم. والاسعار ماش قاش نخلي لكم، راني نقول لكم وناكد لكم ونعاود لكم باللي كل شيء ب10,000. تلقوه حاط un coffret تاع بالك تاع 200,000، هو يحسبه لكم ب10,000. voilà حبيباتي، نتمنى هذا الفيديو غادي دير اقبال عندكم، مادام نتوما طلبتوا مني قلتوا لي ديري لنا حاجة تاع قلاليل، حاجة احنا ما عندناش ومنا ومنا. voilà انا نحس بكم ونبغي toujours نلبي لكم طلباتكم حبيباتي. تعرفوني بلي ما نبغي نعز فيكم والو. هذا المحل كبير كبير، فيه cosmétique، فيه même عنده كيما نقولوا كاع مواد التجميل عنده، من ماكياج، من شامبوان، من الكريمات، من les sérums، كيما هنا هذا ما ورد، من كل شيء ب10,000. راني نقول لكم ونعاود لكم ونأكد لكم، زعما باش ما كاش اسئلة في التعليقات تاع شحال هذيك شحال هذيك، راني نقول لكم كل شيء ب10,000. voilà عنده même مواد التنظيف، عنده même مواعين، بواسين، بلاستيك، ومازال قال لك غادي يجيب ويجيب ويجيب. هذوك وقيلا الفوق c'est des coffrets تاني ب10,000. نعم سيدتي، les teintures ب10,000، كل شيء 10,000. راني هبلتكم 10,000 اليوم، ماشي بزاف بزاف، اليوم 10,000 10,000. OK عميراتي، voilà نتمنى غادي تفرحوا بهاد les vidéos، هاد la vidéo غادي تلقى اقبال كبير عندكم. هاد الفيديو خاص للقلاليل اللي تبغي تشري تزوق la coiffeuse تاعها، تبغي تشري ليها، تبغي تقلش روحها. نبدلو شوية، خرجتكم من المواعين ومن الكوزينة ديتكم للتجميل. نعم سيدتي للتجميل. هنايا هاد قولوا عليهم منا تاني هذاك الطالك تاع Enchanteur، شتو ريحته كي داير. انا كنت نشريه 25,000 30,000، هنايا عنده ب10,000. عنده toutes les couleurs، عنده même الكريمات تاوعه. زعما على بالي بلي غادي تدعولي، دعولي غير دعولي بدعوة الخير على هذا المحل. هذا جاي في ساططوان، سموه اسطنبول، كل شيء ب10,000. وصلوا جاي مع الزنق هذوك. الضيقين، ادخلوا معاهم وسقسوا، قولوا اسطنبول تاع كلشي ب10,000 يدوكم حتى لعنده. عنده même اللي تبغي تشري لزوجها la mousse à raser ب10,000، stick اوي ب10,000، كيما هذيك الفا لا شريتوها ب10,000 عنده، نولو نسيقو فيه، نصاي نولو نسيقو بيها. OK حبيباتي، المهم ها راهم الصبايغ les teintures عنده اشكال والوان، تاني كلشي ب 10,000. OK العميرات تاوعي. المهم مع هذا الفيديو بغيت نكملها لكم بالهضره، بصح ما نبغيش نكثر عليكم بزاف. المهم les dentifrices 10,000، هذيك فيت اللي تقلع الشعر 10,000، هنايا عنده هذيك ميم اللي تقلع الشعر تاني عنده اشكال والوان. كيما les sticks عنده كاع الانواع تاع les sticks، كلش ب10,000، savon Dove aussi. المهم غادي تلقوا كيما نقولوا غادي تلقوا الشرف في خاطركم، كل وحده على حسب الذوق تاعها. غادي كي تدخلوا غادي تلقوا نهار اللي تروحوا غير parce que عنده الغاشي العميرات تاوعي دبزه على الصوالحه، parce que زعما prix choc، prix choc. على بالي بلي غادي تروحوا تشرو عنده، وخا حنبوكم كي تروحوا تشرو عنده خلوا لي في التعليقات قولوا لي شا شريتو عليه. OK العميرات تاوعي، les déodorants pour homme، pour femme، كلشي قلت لكم ب10. les sticks منا شوفوا كاين homme، femme، كيما هذيك الفازلين القوطي الكبير تاني aussi 10,000. ها راه stick اوي ال rose هذاك، راني نقول لك اللي تحطوا يدكم فيها 10,000. المهم مع هاد السعر الخيالي الخيالي نقول لكم نخليكم مع التكملة تاع الفيديو، ودمتم في رعاية الله وحفظه، وشكرا والى اللقاء. ونخليكم مع تكملوا الفيديو في غرضكم. درت لكم الفيديو في غرضها باش تشوفوا في غرضكم les produits اللي عنده، وكل يوم يجيب جديد، كل يوم يجيب جديد. عنده même des produits زعما كيما نقولوا زعما de marque كيما نقولوا، فهمتوني حبيباتي؟ ما تنسونيش جمجمولي حبيباتي، ديروا لي les j'aime، خلوا لي التعليقات اللي نموت عليهم، وتعليقاتكم من بديت ن répondi عليهم، اللي ما répondيتش عليهم غير سمحوا لي، قلت لكم كنت لاهية مع الوالد تاعي وكاع. غادي ندخل غير بشوية بشوية نرد لكم كاع لا بغا des commentaires قدم، وغادي ندخل وكاع نرد لكم عليهم. OK العميرات تاوعي، هيا bye bye، خليكم مع التكملة تاع الفيديو. مح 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 مح.